عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانل. كنتمنى تكونوا كتشوفوا الفيديو ديال اليوم وانتم في افضل حال. الى عجبكم المحتوى ديال الفيديوهات اللي كندير ما تنساوش تشجعوني ودعموني بلايك وسبسكرايب، يعني ابوني للقناة. مرحبا بكم. في الفيديو اللي فات شفنا لا فراز سامبل اي لا فراز كومبلكس، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي différents types de la phrase complexe، يعني أنواع الجملة المركبة. للإشارة هنايا ما دايروش ترجمة حرفية وإنما ترجمة المعنى، حيث les différents هما المختلفين، يعني les différents types نقولوا الأنواع المختلفة للجملة المركبة. خليونا في الاول نذكروا اننا شفنا لا فراز سامبل ولا فراز كومبلكس، ونفهموا اولا نذكروا بواحد التعريف ديالهم، كل واحد على حده بوحدو. قلنا لا فراز سامبل هي الجمله البسيطه. لا فراز سامبل contient un seul verbe conjugué، يعني الجمله البسيطه تتضمن فعل واحد مصرف. اما الجمله المركبه اللي هي لا فراز كومبلكس، la phrase complexe contient deux verbes conjugués ou plus، أو لا elle contient deux propositions ou plus، يعني جملة مركبة تتضمن فعلين مصرفين أو أكثر، أو لا عبارتين مصرفتين أو أكثر. باش نشرحو أكثر شنو هي la proposition. Une proposition est un ensemble de mots ayant un verbe conjugué، يعني العبارة هي مجموعة من الكلمات ذات الفعل المصرف. يعني كنقصدو بلا بروبوزيسيون العبارة، والعبارة هي مجموعة ديال الكلمات اللي فيها واحد الفعل كونجوغي. بالنسبة لا فراز سامبل اللي هي الجملة البسيطة فيها غير تيب واحد عادي مفيهاش المشاكل. اما لا فراز كومبلكس اللي هي الجملة المركبة، باش كنربطو ما بين العبارة الأولى والعبارة الثانية ضروري عندنا دي تيب. يعني لا فراز كومبلكس اللي elle contient deux verbes conjugués أو deux propositions ou plus، ضروري ما غادي نربطو ما بين العبارة الأولى والعبارة الثانية بشي حاجة، وهاد الحاجة اللي هي إما juxtaposition إما coordination إما subordination. كنتمنى انه يكون واضح. الجمله المركبه فيها جوج ديال العبارات، ياك دوك جوج ديال العبارات كيخصنا نربطوهم بواحد الحاجه باش يكون الجمله مفهومه، وهاد الحاجه كتكون يا اما juxtaposition يا اما بالكورديناسيون يا اما بالسوبورديناسيون. ولكن حنا ما شفناش من قبل شنو هي juxtaposition coordination subordination. في هذا الفيديو غادي نشوفوهم شنو هما. لا juxtaposition، خلينا في الاول نعرفوا شنو هي هاد juxtaposition، شنو كتعني، حيت كلمه ما مفهوماش. juxtaposition هي متكونه من جوج الكلمات juxta و position. juxta c'est un mot latin اللي المعنى ديالو à côté de. juxta كلمه لاتينيه الاصل ديالها لاتيني، كتعني à côté de، يعني الا بغينا نجمعو juxtaposition غادي نقولو à côté d'une position، يعني حدا واحد الوضعيه. كيف قلت لكم باش نجمعو ما بين دو بروبوزيسيون ضروري خاصنا شي حاجه نجمعو بها، واول حاجه هضرنا عليها هي لا juxtaposition اللي غادي نفهمو المعنى ديالها. الاول شفنا شنو كتعني الكلمه بحد ذاتها، ودابا غنشوفو شنو هي هاد التيب ديال لا juxtaposition. لو تيب كالتالي: les phrases sont juxtaposées quand les propositions sont séparées par une ponctuation، يعني عندما نفصل الجمل عن طريق علامات ترقيم. عندنا لا فراز، عندنا الجمله فيها دو بروبوزيسيون او بلس، فيها جوج العبارات ولا اكثر. باش غادي نفصلوا ما بين العباره والعباره يمكننا نفصلوها
لا جوكستابوزيسيون يعني بعلامات الترقيم. كنقصدو بلا جوكستابوزيسيون سون جوكستابوزي يعني ما بين العبارة والعبارة راه حنا فاصلين بعلامات الترقيم، يا اما بالنقطة يا اما بالفاصلة، اما نقطتين، اما بوين فيرغول. الفيرغول هي الفاصلة، دو بوين هو نقطتين، ان بوين هي نقطة، و فيرغول هي فاصلة. دابا عندنا اكزامبل يعني مثال. nous parlons nous rêvons. nous parlons يعني نحن نتحدث أو نتكلم، nous rêvons يعني نحن نحلم. هنا عندنا جوج ديال العبارات، دو propositions. la première proposition يعني العبارة الأولى nous parlons nous parlons، والعبارة الثانية la deuxième proposition هي nous rêvons nous rêvons. وباش ربطنا ما بين جوج ديال العبارات درنا الفاصلة، يعني هاد لا phrase c'est une phrase complexe juxtaposée، يعني درنا الربط بلا juxtaposition. كيف قلنا لا phrase complexe عندها 3 ديال الانواع، لا juxtaposition، لا coordination، لا subordination. هذه لا juxtaposition. كيفاش لا juxtaposition؟ يعني كنفصلوا ما بين جوج ديال العبارات دو proposition بعلامات الترقيم. دابا غنشوفوا لا كورديناسيون. لا كورديناسيون هي الربط، يا اما قلنا كنربطوا ما بين جوج دو بروبوزيسيون يعني جوج عبارتين بلا جوكستابوزيسيون، او لا بلا كورديناسيون يعني بالربط. les propositions sont reliées par une conjonction de coordination mais ou et donc or ni car. هاد مي او دونك اورنيكار كلهم شفناهم في فيديو سابق وشرحناهم درنا تمرين عليهم وشفنا كل وحده فوقاش نستعملوها والمعنى ديالها. les propositions sont reliées par une conjonction de coordination كنعنيو ان العبارات مترابطه بادوات العطف والربط. يعني هادوك لي دو بروبوزيسيون يعني جوج العبارات باش غادي نجمعوا بيناتهم يكون عندهم واحد المعنى، كنديروا بيناتهم وحده من هاد الادوات اللي هضرنا عليهم هنايا. نعطيو مثال على ذلك. exemple j'aime le fromage mais je n'aime pas le lait، يعني احب الجبن ولكن لا احب الحليب. هنا مي هي اللي ربطت لنا ما بين لا بروبوزيسيون الاولى هي j'aime le fromage، لا بروبوزيسيون الثانيه هي je n'aime pas le lait. لا كورديناسيون كيمكن لها تكون بلي كونجونكسيون دو كورديناسيون كيف ما كيمكن لها تكون لي زادفيرب دو ليزون. كيفاش؟ les propositions sont reliées par un adverbe de liaison اللي هما ainsi alors aussi certes donc en effet ensuite enfin pourtant puis tantôt هذه كتعني احيانا يعني مره par contre etc يعني الى اخره. شنو بغينا نقولوا في هاد البلاصه الثانيه؟ بغينا نقولوا ان لي بروبوزيسيون يعني العبارات يمكننا نربطوا بيناتهم واحد الظرف. مثال exemple j'ai écouté le professeur puis j'ai fait l'exercice. هنا هاد الجمله فيها جوج ديال العبارات دو بروبوزيسيون. la première proposition هي j'ai écouté le professeur يعني سمعت الأستاذ، و la proposition الثانية هي j'ai fait l'exercice يعني درت التمرين. باش ربطنا ما بين proposition الأولى و proposition الثانية استعملنا واحد l'adverbe de liaison اللي هو puis يعني ظرف اللي سميناه puis. إذن في هاد لا كورديناسيون كاين جوج الحالات اللي يمكننا نربطو بهم ما بين جوج عبارات، لا liaison de deux propositions يعني لا liaison pour relier deux propositions يا إما نستعملو les conjonctions de coordination mais où est donc hors un écart، يا إما نستعملو un adverbe de liaison اللي هما ainsi alors aussi certes donc.
ensuite, enfin, pourtant, puis, tantôt, par contre, etc. وكاين الحاجة الثالثة اللي هي أو التيب الثالث اللي هي la subordination. La subordination هي التبعية. حتى التبعية la subordination فيها جوج الحالات، يا إما les propositions sont reliées par une conjonction de subordination، يعني مرتبطين بالأدوات التبعية، يعني العبارات مرتبطين بالأدوات التبعية. باش نربطو ما بين جوج العبارات كنستعملو أداة من الأدوات ديال التبعية اللي هما comme، lorsque، puisque أو puisque، quand، que، si. نعطيو exemple مثال j'ai du temps quand je suis en vacances. j'ai du temps quand je suis en vacances. عندي الوقت، يعني عندي الوقت ملي كنكون في العطلة. هنا كاينين دو بروبوزيسيون كيف ما العادة. j'ai du temps هي لا بروميير بروبوزيسيون، يعني العبارة الأولى اللي هي كتعني عندي الوقت. je suis en vacances يعني ملي كنكون في العطلة. باش نربطو ما بين هاد لي دو بروبوزيسيون، يعني باش نربطو ما بين هاد جوج ديال العبارات، استعملنا لا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. كيف قلنا باش نربطو ما بين جوج العبارات في لا سوبورديناسيون، يا اما كيكونوا لي بروبوزيسيون reliées par une conjonction de subordination اللي هما comme، lorsque، puisque، quand aussi ou que، يا اما كيكونوا مترابطين une locution conjonctive de subordination. Les propositions sont reliées par une locution conjonctive de subordination à mesure que, à moins que, aussitôt que، etc. يعني دوك جوج العبارات كيكونوا مترابطين يا إما à mesure que، à moins que، aussitôt que، etc. Exemple, j'ai fait des études de droit alors que je voulais faire des études de médecine. هنا كذلك عندنا deux propositions. La première proposition هي je fais des études de droit، يعني أنا كندير دراسات ديال القانون، يعني كنقرا القانون، ماشي كندير دراسة على شي حاجة، إنما كنقرا القانون. alors que je voulais faire des études de médecine، ولكن أنا كنت باغي ندير la médecine يعني الطب. هنا قلنا دو بروبوزيسيون. البروبوزيسيون الأولى هي هذه، لا بروبوزيسيون الثانية هي هذه. باش جمعنا إذا ما بين هاد جوج ديال العبارات لي دو بروبوزيسيون، استعملنا واحد من لي لوكيسيون كونجونكتيف دو سوبورديناسيون. كنتمنى أن الشرح يكون واضح. نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامة.